تحليل الكوارث الدفاعية للاعبي النادي الأهلي في ماتش الحرس. في الدقيقة 12 فاول الحرس، عاوزك تبص على تمركز لعيبة الأهلي. جراديشار واقف تايه، مروان عطية كالعادة عنده سيشن تصوير مش فاضي، واتنين لاعيبة من الحرس محدش ماسكهم، وكويس إن الفاول دي عدت على خير. في الدقيقة 13 حسين الشحات بيتمشى عشان يضم على لاعب الحرس، وهاني سايب اللاعب يستلم ويشوط من غير أي ضغط عليه. في الدقيقة 20 اتنين لعيبة لاعب من الحرس وبرضه عداهم وعمل عرضية، وأربع لعيبة من الأهلي واقفين غلط خالص وسايبين اتنين لعيبة من الحرس لوحدهم، ولو الكرة ارتدت لورا هيجي لاعب الحرس دوت ويكون حرفيا في بحر لوحده من غير ما أي حد يضغط عليه. في الدقيقة 34 هجمة للحرس، اتنين لعيبة من الأهلي ضاغطين على لاعب الحرس وبرضه عداهم وبصق الكرة للاعب اللي جاي، وكان طبعا من ضمن لعيبة الأهلي مين كالعادة مروان عطية. لاعب الحرس لو بص هناك خلاص بقى انفراد للحرس. هتقول لي ما في لاعب من الأهلي ضاغط هناك أهو، هقول لك يا صاحبي في مسافة بينهم، وكمان وقت لعب الكرة اللاعب هيفرق عنه بالسرعة. في الدقيقة 46 هجمة للحرس، تلات لعيبة من الأهلي ضاغطين على خط واحد، وبسبب كده لاعب الحرس دوت لو بيفهم يسحب مدافع الأهلي لبعيد يخش بيه لبعيد ويفضل اللاعب اللي وراه، وقتها كانت هتبقى انفراد صحيح. وبجد في بلاوي في دفاعات الأهلي في ماتش النهاردة. كملنا الهجمة والتلات لعيبة وقف منهم واحد، ولاعب الحرس اللي اتكلمنا عنه بقى لوحده، بس الكرة عدت على خير. دقيقة 57 فاول الحرس وبرضه تمركز زفت من لعيبة الأهلي، تلات لعيبة واقفين على خط واحد وخمس لعيبة من الحرس على تلات لعيبة من الأهلي، وكالعادة مروان عطية أهو واقف يتفرج مع نفسه في ملكوت تاني. دقيقة 72 مرتدة للحرس وبرضه نفس العادة الزفت إن اتنين لعيبة من الأهلي يضغطوا على لعيب واحد وفي فدان وراه، ودول أقرب لاعبي الأهلي للاعب الحرس. في الدقيقة 21 بقى بسم الله ما شاء الله، يعني تخيل أنت متعادل 0-0 وفي الدقيقة 91 وده منظر دفاعك وهو بيقابل مرتدة. تخيل نفسك بتلعب الزمالك أو بيراميدز أو سيراميكا أو أي نادي عنده سرعات ومهارات، بجد كان الدفاع بتاعك اتهان. تمركز وتعامل لعيبة الأهلي مع المرتدات في الماتش ده زفت الزفت، وحقيقي خط دفاع الأهلي بالكامل يستحق صفر.